ازيكم يا جماعه؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وسعاده وسلام وفرح وحاجات حلوه كتير. انا دلوقتي واقفه مع بيبسي كده بنتحاور مع بعضينا في موضوع مهم جدا، ان هو ليه بيتنح. عايزه اعالجه صراحه من موضوع التدنيح دوت، يعني بيتنح كتير جدا. انا مش عارفه انا باصه فين بصراحه، مش فاهمه. بيبسي ايه؟ بيبسي ايه؟ ايه؟ ها حبيبي كده. بص. ايوه، بس ماسكني ازاي؟ بس كده ماما. ها، كلم يلا، كلم الناس بيقول لكم السلام عليكم. بصوا بيتنح ازاي. مش عارفه يعني اكله ايه ده، ولا اعمل له ايه، ولا اديله دواء ايه مضاد التتنيح. صح بيبسي؟ ماما هتبوسه يلا حبيب بابا. ايه؟ ها؟ لا بيتنح يعني. بصوا أي. بيبسي كلم يا بيبسي، كلم الناس، قول لهم هاي، قول لهم سلام. بيبسي انت يالا. مفيش يعني. بصوا معطلني، واقف فوق المطبخ معطلني. وبص عامل ازاي، واقف ازاي، مش عايز يقومني من على الرخامه خالص، والرخامه اللي هو فيه يعني. بصوا كلم يا بيبسي، كلم. دي الايه دي يا بيبسي؟ دراو ماشي. جوزي جايب لهم طاجن عشان الدراو. الطاجن اللي هو بتاع الحمام ده بيقولوا حط فيه دراو. عايزه يا بيبسي هتبص حبيب بابا. يلا سلم طعم، سلم يلا. ايوه هي النطحه دي اللي بحبها. هتبص ماشي يا خلاصي. ها، عايز ايه ياكل؟ عايز ياكل يا محمد. انا مش عايزه اكله عشان بيتنح. بس له دراو. لا مش هديله حاجه. خد يا بيبسي يلا، سلم على الناس يلا، قول باي يا بيبسي حبيب بابا. بص هي بيرمي نفسه ازاي يا محمد. بس انا مش عارفه اصوري صح. مظبوط. مش عارفه اصوري. هو مبسوط ليه؟ ها، خد يا بيبسي. بص الرخامه رخامه. يلا يا جماعه، يلا السلام يا جماعه، عشان ما اتاخرش عليكم اكتر من كده.